بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. متابعي قناة خبير السيارات، أهلا بكم. موضوعنا اليوم مهم جدا، وهو حول أسباب ظهور صوت طقطقة عند بداية تشغيل السيارة في الصباح. هذا العطل شائع جدا في العديد من السيارات، وقد يحصل لك أيضا. لهذا رأينا أنه من الضروري أن نتطرق إليه حتى لا تتفاجأ وتكون على دراية سابقة به في حال ظهوره في سيارتك. إذا في الغالب يشتكي أصحاب هذا العطل أنه في الصباح وعند تشغيل السيارة وهي باردة يصدر من المحرك صوت طقطقة لمدة دقيقة أو 5 دقائق أو حتى أكثر، فبعد ارتفاع درجة الحرارة بعض الشيء يختفي هذا الصوت. أهم الأسباب الشائعة لمثل هذا العطل هي كالتالي: أولا، يجب فحص مستوى الزيت في المحرك وجودته، فقد تكون نوعية الزيت غير مناسبة للمحرك أو عند نقصانه قد يؤدي أيضا إلى ظهور هذا العطل. ثانيا، فحص مضخة الزيت، فعند وجود مشاكل في مضخة الزيت فهي لا تقوم بالتزييت والتشحيم داخل المحرك بشكل مناسب، وبالتالي يتأخر وصول الزيت إلى الصبابات، أو كما يطلق عليها البعض الصمامات الموجودة في الكيلاس أو رأس المحرك، ويصحبها صوت الطقطقة حتى يصل الزيت إليها، عندها يختفي هذا الصوت. ثالثا، عند عدم الالتزام بتغيير فلتر الزيت والزيت بشكل دوري قد يؤدي تراكم الأوساخ والترسبات ونواتج الاحتراق أيضا إلى انسداد قنوات أو فتحات الزيت، مما يمنع مرور الزيت بشكل سريع وكافي إلى أعلى المحرك، ويصاحب هذا التأخير في طلوع الزيت ظهور صوت الطقطقة عند التشغيل. ففي أغلب حالات مثل هذه الأعطال يكون المشكل في نظام التزييت وعدم عمله بشكل مناسب. لهذا ننصح دائما بتتبع جدول الصيانة الدورية والاهتمام بالزيت والفلاتير بنسبة أكبر. إلى هذا القدر ينتهي موضوعنا اليوم، أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم، وإلى حلقات مقبلة. دمتم في رعاية الله وحفظه.